السلام عليكم. اليوم في شيوة ام وليد راح نديرو لا طارت السيترون او كيكه الليمون بالمورينغ. ان شاء الله تعجبكم طريقتي. اذا راح نديرو انا في هذا المول قطر 25 سنتيم، لانه دائما يسالوني المول شحال فيه. 25 سنتيم. والمقادير راح نحتاجو اذا 125 غرام مارغرين طريه، 2 مغارف كبار سكر غلاس سكر رطب، بيضه، لافاني، ملعقه صغيره تاع خميره الحلويات، والفرينه باش نلمو العجينه. نعاود لكم المقادير: 125 غرام مارغرين طريه، 2 مغارف كبار سكر رطب، بيضه، ملعقه صغيره تاع لافاني، فرينه باش نطمو العجينه، ومغرف صغيره تاع خميره الحلويات. اذا نبداو بالطريقه ان شاء الله. طريقه سهله كما عودتكم على وصفاتي. اذا نديرو المارغرين، السكر الرطب، كل المقادير مع بعض، البيضه، لافاني. اذا راح نجهز نوجد الملعقه الصغيره تاع خميره الحلويات. هنا ملعقه صغيره ما نعمروهاش بهذه الطريقه، راح نديرها هنا. اذا راح نبدا نخلط. بسم الله. خلطوا مليح هذيك الزبده، ماذا بكم تكون طريه باش تجيكم الخدمه سهله، مع البيضه مع السكر مع لافاني. في هذه الاثناء راح نبدا ندير الفرينه، المغرف الصغيره، نص مغرف صغيره تاع خميره الحلويات، نبدا نجمع في العجينه تاعنا. اذا نعجنو غير بصبعتينا كيما دائما نوصيكم. جربوا هذه الطرطه بهذه العجينه، راح تجي بزاف بنينه. كاين اللي يديروها بلا بات بريزي، انا ما تعجبنيش حقيقه، لكن جربوها بطريقتي ان شاء الله راح تعجبكم. نخلو العجينه تاعنا طريه، لموها فقط. بهذه الطريقه نحو العجين من يدي، لموه كامل كره واحده. ها هي العجينه تاعنا، راح نديرها مباشره في المول. المول بلا ما تدهنوه، لان العجينه مخدومه غير بالزبده. هنا ندير شويه فرينه باش ما تلصقليش في يدي. دائما نعطيكم طرق مبسطه. دائما نخدموا بالفرينه باش ما تلصقناش في يدينا. اذا نخدموا لو فون، نوصلوا العجينه حتى للطرف، ونبداو نطلعوا الاطراف.
الطريقه. اذا انا راح نسقمها مليح باش تجينا العجينه كامل كيف متجيناش جهه خشينه وجهه رقيقه. نطلعو في الاطراف مليح. الطريقه. اذا انا حنديرها الطيب، راح نكمل نسقمها مليح نديرها الطيب ونلتقي فيما بعد باش نجهزوا الكريمه والمورينغ. اذا ها هي لو فون دو طارت تاعنا بعد ما طابت. ها هي طايبه، حمروها مليح ماذا بكم ما تخلوهاش بيضه باش تجيكم بنينه. الان نجلس باش نجهزوا كريمه الليمون والمورينغ مع بعض. اذا راح نحتاج في الكريمه 3 صفار راح نفصلهم امامكم. اذا البياض نديرو لهنا، والصفار في الكسرونه. ثلاثة حبات. هاد 3 صفار راح ندلو عصير حبه تاع ليمون قارص، وندلو 3 معالق كبار تاع السكر، ونديروا له 125 غرام تاع الزبده طريه. هذا الكل خلطوهم فوق النار بالفوي حتى تعقد عندنا الكريمه تاعنا. نحطها بجيه. اذا انا حنطيبها فوق النار، قلت لك بقاي تخلطي بالفوي حتى تعقد لك الكريمه تاعك. اذا البيض تاعنا ها هو، راح نديرو قرصه ملح ونبدا نطلع فيه بالعقل. اذا هنا بدا يطلع، راح نديرلو السكر بالعقل 4 مغارف كبار تاع السكر 4. اذا ها هي المورينغ تاعي وجدت. اذا انا حنطيب الكريمه كما قلت لك بقاي تخلطي بالفوي فوق النار حتى تعقد، ونلتقي فيما بعد. اذا ها هي الكريمه تاعي بعد ما طابت. شوفوا فاش تولي. كما قلت لكم لازم تخلطوا بالفوي، تبقاو تخلطوا فوق النار على نار قليله حتى تولي بهذا الشكل. طفوا عليها. اذا انا حنفرغها في الفون دو طارت تاعي وهي سخونه. اذا راح نديروا الكريمه تاعنا من تحت.
بهذه الطريقه. راح نزيدو الميرينغ. انا ماشي حنصعب عليكم، اذا حبيتو تخدموها بلا بوش هادو يخدموها، انا حنخدمها لكم بطريقه سهله. كاين بزاف اللي ما عندهمش لابوش، نديروها غير بالملعقه. نعطيكم الوصفات بابسط الطرق باش الكل يقدر يطبقها. ها هي نحطو كامله لي كاميرين تاعنا. راح نمشي لاميرينغ تاعنا بهذه الطريقه كامله على الوجه، نغطو الوجه تاعنا. من بعد نعملو اشكال عشوائيه بالمغرف كيما هكا باش تجي الوجه تاعها شباب. اذا راح نديرها في الفوغ. تحطيها في الفوغ النار شاعله من التحت، ما تخليهاش بزاف، يعني واحد 10 دقائق، يعني بقاي تراقبيها تشوفي الوجه تاعها ولا وردي نحيها. اذا ها هي الطاغطو سيترون تاعي بعد ما طابت، نخلوها حتى تبرد مليح. كما قلت لكم الفرن شاعل غير من التحت وكان سخون. عسوها مليح لانه الماء بالخف يطيب. كي تشوفوه دار هذه الطبقه الورديه طفوا عليه وخلوها حتى تبرد. الان انا حنقسم لكم منها طرف باش تشوفوها. بسم الله. بسم الله. نفهمها غير بالعقل. اذا ها هي لا طاغطو سيترون تاعنا. كما قلت لكم خلوها حتى تبرد باش الكريمه تاعنا تعاود تجمد. لا طاغطو كريمه الليمون. ها هي لا طاغطو سيترون تاعنا واجده. ان شاء الله تكون عجبتكم الكيفيه تاع اليوم. شوفوا كيفاش تجي. ها هي الطبقه تاع الليمون، طبقه تاع الميرينغ، وتجي بزاف بنينه. كما قلت لكم خلوا العجينه طيب لكم حتى تولي حمراء بهذا الشكل باش تجي بنينه، تجي كروستيونت. ها هي الوصفه قدامكم. اذا الى عجبتكم الوصفه تاع اليوم ما عليكم غير ديروا لي جيم لا فيديو وتبارطاجيو الفيديو على اصدقائكم هكا باش الكل يستفاد، وتشاركوا في قناتي حتى يصلكم الجديد. كما تقدروا تتابعوني على صفحتي على الفيسبوك شيوات ام وليد. والى الملتقى مع وصفه جديده سهله، والى اللقاء.